تميزت به الحلقات نتاع بيكن باور قبل الحلقات نتاع امبيكابل هو ان اولا تلقائيه، بمعنى انه كنحط تليفون كندير جنب كنهضر كنتكلم بشكل تلقائي، ما كنحفظش، ما كنديرش مونتاج، ما كاينش شي تصوير احترافي، يعني كل شيء جا تلقائي. والجمهور بطبيعته كيحب التلقائيه طبعا. الجمهور بطبيعته يبتعد خاصه في لي ريزو سوسيو على ما هو نقولوا حنا مخدوم ولا مفبرك ولا مصطنع. دونك هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه هو ان المواضيع او الافكار اللي كنت كنتطرق لها افكار جديده. اي نعم كاين عندنا جميعا كل المغاربه ينتبهون لبعض الظواهر السلوكيه، الظواهر الاجتماعيه، ظواهر لغويه، ولكن ذاك الانتباه اللي صافي معليش. دونك ملي كتكون تراصد وكتلقط دوك الاشارات وكتعاود تركبها، فالجمهور شنو كيقول بداك اللغه نتاع مسخوط كي داير ليها، ولا داك اللغه نتاع راها عندي ما قدرتش نعبر عليها، هو عبر عليها مزيان. تما كيوقع التفاعل، وحتى ملي كيوقع البارطاج. ما معنى البارطاج في الفيسبوك ولا في مواقع التواصل الاجتماعي؟ البارطاج هو ان داك السيد اللي كيتقاسم الخدمه ديالك كيقول هذا راه كيدوي بسميتي، يعني كاين داك القضيه ديال اني فكرت في مكانه او سبقته الى التفكير فيه. داك الشيء علاش يعني هذا التمييز وقع بهذه الطريقه هذه. وكاين مستويات ديال ان الناس تعرفك. كاين المجال اللي كتشتغل فيه اللي هو المسرح. اشتغلت لمده 15 16 عام ككاتب مسرحي محترف. دونك الناس اللي في المجال المسرح عارفيني، الناس اللي كيهتموا ناقدين باحثين ممارسين فنانين مخرجين عارفين سعيد برنوس. ولكن ملي كنتكلموا على الجمهور الواسع، ملي كنتكلموا على انك تولي معروف عند واحد الفئات اخرى اللي ما مهتماش فقط بالمسرح، هنا كنتكلموا على ان مواقع التواصل الاجتماعي دارت واحد النوع نتاع الديمقراطه، الا كان هذا المصطلح صحيح، ديمقراطه الحضور والظهور والتعريف بالذات. واحد الوقت باش تعرف بذاتك خاصك يا اما تكون كتبان في التلفازه ممثل، يا اما تبان في التلفازه منشط برامج، يا اما تبان كاتب صحفي في الجرائد الورقيه. لكن مع الظهور نتاع هذه التكنولوجيا الحديثه وهذه مواقع التواصل الاجتماعي الحديث، ولا اي واحد عنده القدره انه يتعرف ويتشهر. وداك الشيء علاش كاين جانب سلبي نتاع هذه الشهره هو اللي كنشوفوه في مستويات اخرى نتاع اليوتيوبرز ولا الناس اللي باغيه تشهر باي طريقه، ولات كتعرض راسها ولا كتعرض المشاكل ديالها الشخصيه والعائليه الى اخره الى اخره، ولا داك المحتويات التافهه جدا اللي ولات حتى هي كتشهر وتعرف. دونك هي مزيانه وخايبه او ميم طون. اللي ناقص هو اننا نتعاملوا مع الاعمال الكوميديه والاعمال الساخره والاعمال اللي فيها داك الخفه، حيت ماشي ضروري نضحكوا. راه شي مرات كتعجبك الحاجه غير حيت هي خفيفه ومقبوله ومتقبله. اللي ناقص هو انه ما نتعاملوش معها بالمنطق المناسباتي، يعني ماشي حتى من رمضان لرمضان عاد غادي نجمعوا حنايا واحد العدد كبير نتاع الاعمال وغادي غنوليو بواحد السوق اللي يفرض على المستهلك انه يضحك بزز. هذا هو الخطا اللي كيترتكب. دونك من الاحسن انه السياسه نتاع التلفازات المغربيه تبدل من هذه القضيه نتاع جمع كل شيء في رمضان. هذه واحد. ثانيا اللي ناقص عند الناس اللي كتخدم في المجال هو الوقت، هو الاشتغال على المشروع في الكتابه ديالو بالكلاس الطبله تاخذ وقت. الاعمال اللي ناجحه غادي نذكر مثلا حسن الفد، غنذكر كبور كنموذج نتاع اللي يشهد له القاصي والداني، المهتم وغير المهتم، الجمهور العادي والناس الباحثين والنقاد يشهدون له بالنجاح. علاش نجح؟ لان المرحله الكتابه راه يمكن تقريبا الا ما خفتش نكذب 3 شهور نتاع الجلاس للطبله والكتابه لمده ساعات وساعات يوميا. رغم ان الكبسولات كانت قصيره جدا، الا انه باش تقلب على الكاك، باش تقلب على الموقف، باش تقلب على البيرسوناج، باش تشتغل في الخلفيه نتاع البيرسوناج، الخلفيه الثقافيه، الخلفيه الاجتماعيه الى اخره الى اخره، خاصك تجلس للارض. ما يمكنش تضحك الناس بالكوكوت مينوت، ما يمكنش تضحك الناس وانت السيناريو كيتكتب وكيتمثل في نفس النهار. دونك استخفاف بعدا
بالذات نتاع الناس اللي كتشتغل في الميدان، واستخفاف بالمتلقي والجمهور. الكوميديا السوداء كاينه، ولكن ما كايناش باللوجيك نتاع فيديو، نتاع يعني تشوفها يعني صوت وصوره. كاين في الكتابه. ملي كنمشيو لي ريزو سوسيو كنشوف بان المجتمع المغربي كينتج واحد النوع نتاع الساركازم، واحد النوع نتاع السخريه من ما يحدث في لاكتواليتي، في المواضيع الاجتماعيه والظواهر الاجتماعيه بواحد المنطق رهيب ورهيب جدا. نقدر نقول جدا نقدر نقول بانه الجمهور المغربي والانسان العادي اللي كيتعامل مع مواقع التواصل الاجتماعي ينتج بشكل اكثر حرفيه واكثر جماليه من الناس اللي كتشتغل في الدومين. دونك يا ريت ان المنبع نتاع هذا الشيء خصو يكون من هذا التفاعل ديالنا مع الجمهور نتاع مواقع التواصل الاجتماعي. بالنسبه لامبيكابل، امبيكابل هو واحد البيرسوناج كيتكلم بلكنتين ريفيه، كيتكلم الدارجه بلكنتين ريفيه. علاش بدلت في اللكنه وعلاش اختاريت بيرسوناج اخر؟ لان الامكانيات ديال انني نبدل في الفكره ولا ما عنديش الوقت، ما عنديش الامكانيات ديال التصوير والمونتاج الى اخره الى اخره، بحكم الاشتغالات ديالي والالتزامات ديالي الاخرى في الدراسه، مع العائله وفي الخدمه ديالي. دونك شنو قلت ارى نبدل البيرسوناج. فجاء هذا البيرسوناج هذا ديال واحد الريفي عنده ذاك القدره الكبيره على انه يتهكم، انه يقلب الاحداث، انه يقلب الهضره بطريقه اسميها كلام باطل يراد به حق، ماشي كلام حق يراد به باطل. واحد العدد نتاع الخوت قبلوه مزيان، تقبلوه، عجبهم البيرسوناج، ولكن واحد العدد قليل لحسن الحظ قال لك لا، راه كاين واحد التهكم على الناس اللي ما كتعرفش تهضر العربيه ولا ما كتعرفش تهضر الدارجه. دونك الجواب ماشي مني انا، حتى من الخوت الاخرين اللي فهموا مزيان القضيه، هو انه الدارجه ماشي ستوندار، ما كاينش شي طريقه وحده باش تهضر الدارجه. للاسف حنا التلفازات ديالنا المغربيه حاولت تفرض علينا واحد النوع نتاع اللهجه، واحد النوع نتاع اللكنه ديال الغرب، نقولوا حنا ديال الرباط، كازا، ما جاورهما ومراكش. كيتقبلوش لان الممثل كان خصو يتعطى له وقت مزيان ويخدم مع دي كوتش، لي كوتش اللي كيعلموا لك الكنا والكلمات والمفردات، وحتى كيتاكدوا مزيان بانك تتقن الحديث بتلك اللكنه عاد كتخدم. دونك هذا اشتغال خاصو مستويات اخرى. اللي بغيت نقول انا في هذا بمناسبه هذا السؤال هو انه حان الوقت المغاربه يولفوا يسمعوا اللكنات ديال المغرب كامله، نولفوا نسمعوا اللهجات، اللكنات، اللغات اللي كاينه في المغرب بلا ما ناخذوا موقف من بعضياتنا. دونك اللكنه نتاع واحد من اكادير جميل جدا نسمعها، وانا يعني كنحس بواحد الارتياح زوين ملي كنسمع شي واحد كيتكلم بها. مراكشيه كذلك، الحسانيه كذلك، الجنوب الشرقي روعه، الشرق وجده والمناطق، يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف. دونك حان الوقت في التلفازات ديالنا نشوفوا سنويا على الاقل واحد العمل من منطقه معينه بلكنه معينه بمعجم معين، وهكذا غادي نوليو نحبوا بعضياتنا اكثر ونعرفوا مغربنا اكثر. في هذه القضيه غادي نقول بان الخدمه خصها مستويين. المستوى الاول هو انه في معاهد نتاع تكوين الممثلين المشخصين، الناس اللي كتشتغل في المسرح والسينما، خاصها ما تبقاش معهد واحد اللي كاين في الرباط، خاصنا معاهد جهويه. اعتقد انه كاين خدمه في هذا الاتجاه، وكنتمنى دغيا يشوف هذا المشروع النور ولقاو معاهد في الريف، معاهد في طنجه او تطوان، معهد اخر في اكادير، معهد في مراكش، معهد في العيون، باش وليدات المناطق البعيده ما يضطروش يتنقلوا حتى للرباط، خاصه وان الطاقه الاستيعابيه نتاع هذا المعهد الجميل جدا والرائع اللي خدمته يعني لا يشكك فيها احد، هي اللي كنتكلم على المعهد اللي زادك نتاع الرباط، الطاقه الاستيعابيه قليله للاسف. دونك الا بغينا نطوروا المجال الاعلامي والفني والمسرحي والسينمائي في المغرب، خاصنا نخلقوا هذه المعاهد باش ما نضطروش ديك الساعه نقلبوا على ممثل
من منطقه معينه ونعلموا له لاكسون تاع منطقه اخرى باش يمشي يخدم. ولكن في المقابل ماشي ضروري تكون ولد ذاك المنطقه باش تمثل داك الشيء ديال ذاك المنطقه. غير انا كنقول نقدروا نجيبوا واحد من اي منطقه اخرى، ولكن ملي كنخدموا معاه ان كوتش يكون، حيت هادشي كيوقع في امريكان في فرنسا في كاع الدول اللي عندها صناعه سينمائيه، كتلقى ممثل من الشمال كيدير فيلم على واشنطن مثلا، على شينا تاون، ولا فيلم في الهارليم في نيويورك، وخصو يتعلم لاكسون ديال داك الحي، ماشي ديال داك المنطقه، لا ديال الحي باش يجسد. ودونك كاين ممثل اللي كتلقاه من منطقه اخرى بعيده ولكن كيخدموا، حيت كاينه صناعه نتاع الشخصيه ونتاع البيرسوناج ونتاع اللكنه ونتاع الطريقه باش كيهضر. دونك هذا المستوى انا كنعتقد انه بعيد علينا، ولكن خصنا نخدموا بهذا اللوجيك هذا باش ما نوليوش ديك الساعه كنقولوا لا غير هادو يخدموا هنا. لا، حنا بغينا كاع المغاربه يخدموا في الاعمال، ولكن نحترموا كما قلت لو كوتي ديال لا فريسومبلونس، ما يسمى بالاحتماليه ديال ان ذاك البيرسوناج اللي غادي ناخذو انا من إساقن مثلا من وسط الحسيمه يكون كيدوي بحال واحد من ذاك إساقن بداك الخلفيه بداك اللكنه بداك الطريقه. كلمة أخيرة كنقول لكاع الأصدقاء والصديقات، لكاع الناس اللي اكتشفات الأعمال والكبسولات الساخرة وغير الساخرة نتاع سعيدة برنوس، سواء بيكن باور سواء امبيكابل. الهدف الأساسي اللي كان عندي من هذه الحلقات هذه هو أننا نغرسوا واحد الثقافة جديدة ديال الاعتزاز بتمغربيط، الاشتغال في مختلف الأشكال الفنية واللغوية والاجتماعية نتاعنا كمغاربة كاملين. واي نقد بطبيعه الحال كيكون شي مرات قسح، ولكن النيه صافيه، النيه صادقه، هو ان كل واحد فينا يشتغل على تمغربيط ديالو اكثر، يشتغل على الحب ديالو لبلادو اكثر، ماشي باللوجيك نتاع الشعارات ونتاع المناسبات، ولكن ايضا باللوجيك نتاع فنون العيش المغربي، الشخصيه المغربيه، المزاج المغربي، ذاك الغيره ديال المغربي على بلادو، على ارضو، على خوتو، على احبابو. فوالا دونك ونعيشوا مزيان بيناتنا من مختلف المناطق. نحاولوا اللي يلقى شي فرصه فين يدير جسر ديال التواصل بين منطقه واخرى، بين اثنيه واخرى، يديرها، وله في ذلك الكثير من الجزاء. وشكرا للجميع. قبل المغادرة لا تنسوا الاشتراك في قناة العمق المغربي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب.